هي كده. ما هو انا لو الاحتفال بعد كده بالشكل ده هختم بيها، مفيش حد هيجيب جون. لو انا جبت جون تمام هيجي فيها جون. انت واخد بالك من قصدي؟ ده لا يا عم طلعها بره بقى، مش هجيب جون هديها للحارس اشوطها بالراحه. طبعا انت كله عارف. اما عن عقوبه بقى كهربا اللي اتحطت بسبب كلام بتاع كهربا حطه صح، كهربا حطه صح او عقده صح، ما بالك بقى ان ده كلام مليون غرامه و12 ماتش، يتوقف 12 ماتش. ما بالك بقى من الفعل يا عم؟ ده بقى فعل اهو، ده بقى حطه صح من الاخر. دونجا حطه صح في زيزو، ده بقى فعل. يعني انت بتتكلم عن